بصراحة البروتوكول هذا مميز لشغلتين. الشغلة الأولى إنه بيغطي ديفكت مش موجود في البلد أو في البراكتسز بشكل عام في عيادات طب الأسنان. يمكن موجود في عيادات تانية، بس في عيادات طب الأسنان لأنكم بتشوفوا أعداد كبيرة من هدول المرضى، فأنتم بتغطوا شريحة كبيرة من المرضى اللي ما عم بيستفيدوا العلاجات كثيرة للشخير، بس بيستفيدوا من هاي الشغلات، خاصة المايو فانكشنال تريتمنت كثير إشي مميز، والليزر ثيرابي مميز كمان. صحيح.